العمى في اختها الدبانة يا زلمة، ولك تقول مارينز مارينز. ولك كن كن بقى كن، اتركها للمخلوقة بحالها، اتركها. لك يخرب بيتها ما عندها. وانت كمان ما عندك، شو بدك فيها؟ ما عم تخليني اعرف اكل. وانت ما عم تخليها تعرف تاكل. هلا عم تقارني انا بالدبانة؟ ما حدا احسن من حدا. لك دبانة هي دبانة شبه. حط حالك محلها يا ابني. طب تحط حالي محل دبانة؟ تخيل حالك بدك تاكل وواحد ماسك بايده عصاية ولاحق بده يقتلك، كيف ما تحركت شو شعورك؟ لا والله هيك بجن. شفت؟ وهي كمان عم بتجن. لك ليش هيك؟ هي دبانة. بعرف انها دبانة. ليش قتلتها؟ بدي اقتلها لك تكون فيل، فيل إذا بيقرب على أكله ولقمة عيشي بكومة بعرضه، باكله ببلعه.